فين الحكمة من وجود شوية صيع وبلطجية بيحكموا العالم وبينكلوا بغيرهم تنكيلة؟ فين الحكمة من كده؟ مش ليه كده؟ ان شاء الله هبدأ الموضوع ده من غير مقدمات كالعادة، بس هذكر نقطة واحدة فقط، وهي ان انا كنت عملت فيديوهات وشورتس عن الحكمة من وجود رؤساء بلطجية او خونة. فممكن حد يفتكر ان ده والتاني حاجة واحدة، ولكن في فرق شوية بينهم، ان التسجيل ده شوية المعنى اوسع، مش متعلق برؤساء او متسلطين فقط، هو متعلق بناس فاكرة ان هي بتحكم العالم ولو ما كانوش رؤساء. النقطة الاولى، ممكن يكون من الحكمة في وجود شوية صيع وبلطجية بيحكموا العالم او فاكرين انهم بيحكموا العالم وبيبلطجوا على غيرهم. ممكن يكون من الحكمة عشان تتحقق وعود الرب جل وعلا في آخر الزمان من تسلط الصيع والبلطجية، عشان بعد كده تحصل الحروب المقدرة بينهم وبين المؤمنين. وده في أدلة كتيرة جدا، ممكن أذكر منها واحد بس في الفيديو ده، وفي إن المؤمنين هيقاتلوا طائفة معينة معروفة، حتى إن الحجر والشجر هيتكلمان وهيقولوا للمؤمن هذا كذا خلفي تعالى فاقتله. والطائفة دي معروفة عنها انها شرذمة غالبا مش بتجتمع، فازاي كان هيحصل القتال لو الطائفة دي ما اجتمعتش؟ فمقدر ان الطائفة دي تجتمع، وطبعا هي ما اجتمعتش الا ببلطجتها على غيرها وتنكيلها بغيرها. طبعا ده مش معناه ان احنا ما ناخدش باسباب الدفاع عن انفسنا، ولكن يا باشمهندسين التأملات دي شوية عالية، يعني عاوزة شخص يخرج بره الصندوق كده ويتأمل عشان يفهم الحكم اللي ربنا سبحانه وتعالى قدر الأقدار لأجلها. وده هيفيدك ان انت تعيش في سلام نفسي وتاخد بالأسباب الصحيحة وتعيش راضيا حتى تلقى ربك. النقطة التانية في الحكمة من وجود شوية صيع وبلطجية بيحكموا العالم، ان ده اختبار للمؤمنين. فالله سبحانه وتعالى ذكر في قصة موسى عليه السلام في سورة الأعراف قوله: وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. فالله سبحانه وتعالى بيقدر وجود الصيع والبلطجية دول عشان يختبر المؤمنين. عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون، لأن التمكين للمؤمنين حاصل على مدار الزمان، عشان كده لازم تكون واسع الأفق. التضييق اللي بيحصل على المؤمنين أو على الطائفة المنصورة، التضييق ده وقت حتى لو طال، ولكن لازم التمكين يحصل، لازم الامتحان يحصل وعلو الظلمة والمتجبرين، وبعد كده لازم يحصل التمكين للمؤمنين والله يختبرهم. فده اختبار، ولذلك الله سبحانه وتعالى فعلا أهلك فرعون ومكن للمؤمنين. ومفيش أي قصة عند أي أمة من الأمم إلا وفيها إن الظالم لما يعلو ويفسد إن الطائفة اللي على الصح لازم تنتصر. بس أنت ممكن تكون ضيق الأفق، أنت ممكن تكون في الفترة اللي فيها التضييق على المؤمنين فشايف إن مفيش حل. ولذلك الله سبحانه وتعالى بعد آيات بسيطة بس في سورة الأعراف قال: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وهنا في نقطة فيها تأمل مهم جدا، وهو دائما إن الصيع والبلطجية بيضيقوا بينكلوا بغيرهم، ومن تنكيلهم ان هم يخرجوهم من ارضهم. وحصل شيء من ده في قصة فرعون. وكذلك قال الله جل وعلا: وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا
فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. وقال الله جل وعلا عن قوم شعيب قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. فمن سنن الصيع والبلطجية إخراج غيرهم من أرضهم. ودي يا جماعة نقطة مهمة جدا في التأمل. الله سبحانه وتعالى لم يترك أي فتنة كبيرة أو دليل إجمالي إلا وذكروا في كتابه. النقطة الثالثة في الحكمة من وجود شوية صيع وبلطجية بيحكموا العالم إن ده اختبار ليهم هم كمان. ولذلك الله سبحانه وتعالى ذكر عن فرعون لما قال وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. فقال عنهم إيه؟ شرذمة قليلون. وبعد ذلك بقليل قال الله عنه حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل، اللي كان بيحتقرهم بس قبل كام ساعة. قال الله عز وجل في عاقبته الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية للمتجبرين. شوفوا عاقبة ده. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. وآية أيضا للمظلومين. الله سبحانه وتعالى له حكمة وسينتصر لكم، ولكن لابد أن الحق يمتحن قبل أن ينتصر. النقطة الرابعة ممكن يكون من حكمة وجود صيع وبلطجية بيحكموا العالم إنك تتأمل في قوله تعالى ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء. فالله سبحانه وتعالى مش بيحب إن المؤمنين يغتروا بكثرتهم، وفي كتير من الأحيان بيحب إن المؤمنين يكونوا قليلين عشان ينصرهم ويأكد ليهم إن النصرة مش بالعدد. لازم ناخد بالأسباب بس النصرة مش بالأسباب. ولذلك قال الله تعالى في قصة طالوت المشهورة في سورة البقرة قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. فممكن الله سبحانه وتعالى بيخلي الصيع والبلطجية يبلطجوا ويظنوا أنفسهم متمكنين وأكتر، والمؤمنين يحسوا ان هم ضعفاء وقليلين، عشان الله سبحانه وتعالى عايز المؤمنين يتوكلوا عليه وما يتوكلوش على الأسباب فينصرهم. النقطة الخامسة ممكن يكون من حكمة وجود صيع وبلطجية بيحكموا العالم انك تفتكر ازاي النبي صلى الله عليه وسلم قومه اخرجوه واضطروه للخروج من مكة الى المدينة، حتى ان هو لما كان بيدعو القبائل ويقول قولوا لا اله الا الله تفلحوا كان عمه وراه يقول لا تصدقوه انه كذاب. فاضطروا نبيك للخروج فكيف بنا؟ وتأمل الآن أين أبو لهب وأين قريش؟ وكيف أمة النبي صلى الله عليه وسلم؟ 2 مليار نسمة، 2 مليار نسمة بينتسبوا لهذه الأمة، وفي الأصل يؤمنوا أن الله هو الواحد الأحد، وفي الأصل بيؤمنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم، وفي الأصل عندهم الكتاب الخاتم المصحف القرآن الكريم. فالعبرة بالعاقبة. شوف عاقبة النبي صلى الله عليه وسلم وشوف عاقبة قريش. لذلك قال الله عز وجل والعاقبة للمتقين. النقطة السادسة ممكن يكون من حكمة وجود شوية صيع وبلطجية بيحكموا العالم إن ربنا سبحانه وتعالى يخرج المنافقين من بين الطائفة المؤمنة. فالله سبحانه وتعالى من حكمته إن الحق لابد أن يمتحن قبل أن ينتصر، وخلال انتصار الحق بيحب يخلص المؤمنين من المنافقين.
ولذلك قال الله جل في علاه: إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولى وهم فرحون. منافقون لو أصابتك حسنة بيتضايقوا، ولو أصابتك مصيبة يقولوا الحمد لله، احنا مش معاهم، احنا بعاد، احنا مش في مكان الحرب. لما المنافقون يعملوا كده يا رب نقول لهم ايه؟ الله سبحانه وتعالى بيعلمنا، قال: قل لهم لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. فإحنا مش هيصيبنا من تمكن الصيع والبلطجية في العالم إلا إحدى الحسنيين، إلا إن إحنا ننتصر وربنا سبحانه وتعالى يمكن للمؤمنين والطاهرين، وإما إن إحنا نستشهد في سبيل الله. وهل في أفضل من كده؟ النقطة السابعة في الحكمة من وجود صيع وبلطجية بيحكموا العالم إنك تتأمل في قوله تعالى، وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. فما فيش حاجة بتخفى على ربنا. فما تظنش أيها المستضعف وما تظنش أيها المتجبر إن ده خافي على ربنا، وربنا بيحب ده من المؤمن، وبيحب أيضا المتجبر يتوب ويهتدي، بيحب يتأمل ويؤمن أن الله سبحانه وتعالى مطلع على كل شيء ويعلم كل شيء. ولذلك قال الله عز وجل: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. فالله سبحانه وتعالى ممكن بيختبر إيمانك بأنه يعلم كل شيء، لأن كتير من الناس عند حصول المضايق دي، يعني عند تمكن الصيع والبلطجية واستضعاف المؤمنين، ممكن يقول الله يعلم كل شيء ويرى، فكيف؟ الله يعلم كل شيء ويسمع ويرى، فأين هو؟ فده اختبار لإيمانك. ولذلك النقطة الثامنة والتاسعة قوله تعالى في سورة الأحزاب: وتظنون بالله الظنون. يعني لما اشتدت المحنة في غزوة الأحزاب، مع اشتداد المحنة لم يكن فيها قتال مباشر، بذاك، فهي كانت اختبار للعقائد والظنون. تعلم أن الله على كل شيء قدير، فوض أمرك لربك وتوكل عليه وآمن به. ولذلك رسب المنافقون في الغزوة دي وأفلح المؤمنون. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وأما المؤمنون قال الله: ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. إيه اللي زادهم إيمانا وتسليما؟ الامتحان، الابتلاء، أن الله أخبرهم أن الحق لابد أن يمتحن قبل أن ينتصر. وكذلك قوله تعالى: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. الله سبحانه وتعالى بيختبر إيمانك بتمكين الصيع والبلطجية إن هم يحكموا العالم. هتخاف منهم ولا هتخاف من ربنا؟ إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. إزاي هيحصل ده لو ما تمكنش لفترة أو شوية الصيع والبلطجية؟ إزاي الله سبحانه وتعالى يجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم لو ما قدرش إن قوم إبراهيم يفجروا ويفعلوا به ما فعلوا؟ يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. فاختبار لإبراهيم عليه السلام، هيخاف منهم ولا لا؟ واختبار ليهم هيؤمنوا ولا لا؟ وده ياخدنا للنقطة العشرة، إن الصايع أو البلطجي اللي بيحكم العالم ده الله جل في علاه
أضلوا أغواه بمشيئته. فحتى دي مش هيمكنوا منها، ان هو يستمتع ان هو اللي ضل، ان هو يستمتع ان هو اللي استضعف، ان هو يستمتع ان هو تجبر. حتى دي ربنا مش هيمكنه منها. تخيل انت كده، وده كتير في التاريخ، ان لما صايع او بلطجي بيتحكم في العالم او في جزء من العالم، وبعد كده يمكن منه الاخرون ويجوا بعد كده ينتقموا منه، بيبقى فرحان، بيبقى مستمتع ان هو خلاص تجبر وعمل اللي عمله. اعملوا فيه اللي تعملوه. حتى دي ربنا مش هيمكنه منها. وده من حكم ربنا من إغواء من أغوى. وإن الله سبحانه وتعالى أكثر في القرآن من ذكر إن هو يضل من يشاء. ولذلك ذكر الله سبحانه وتعالى عن قوم نوح قولهم: قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم فهعذبك لما شاء أعذبك وهغويك بمشيئتي. مش همكنك من دول، مش همكنك إنك لما تطلب العذاب أعذبك، ومش همكنك إنك تضل من غير مشيئتي. وده ياخدنا للنقطة ال11 والأخيرة، إن ممكن يكون من حكمة وجود صيع وبلطجية بيحكموا العالم إنك تحمد ربنا على وجود جهنم. ليه؟ لأن دول تجبروا وأفسدوا وعذبوا ونكلوا بالمؤمنين من غير أي سبب. ولو مش حاسس بالمعنى ده، تأمل في اللي بيحصل حواليك الأيام دي. حتى كتير من غير المؤمنين نطقوا إن مفيش مبرر للاستضعاف والتجبر ده والتنكيل بالمؤمنين. حتى أنا شخصيا إيماني بجهنم ازداد، وبشكر ربنا على ده. دول عذابهم هيكون إيه إلا جهنم، عذابهم اللي هيستحقوه إيه إلا جهنم. ولذلك هيأتي في فيديو مستقل كيف إن هؤلاء الصيع والبلطجية لما يدخلوا جهنم بإذن الله خالدين مخلدين فيها، هيحمدوا ربهم على إنه هيخلدهم في جهنم.